طبعا ما شاء الله هذا النوع الثاني من الطحانات الكهربائية. طبعا هذه تعمل عن طريق السلك بشكل مباشر. طبعا الحلو فيها انها تأتي بسان ستيل. الأجمل كذلك نفس الشيء بأنها تأتي 200 واط هاي باور. ايضا كذلك نفس الشيء سعة الطحن الى 300 ملي ما شاء الله. واكيد الجميع راح يستفسر عن السعر. ضبطناكم اياه بسعر 5 ريال و800 بس على هذا المنتج، ويشيل الضمان عليه 2 سنين.